صباح الخير أما. هداوي. كي عشيتي؟ يا وجاج الرحلة يبات مكتف. تعرفوا غير سمحوا لي، ال réveil ما نوضنيش، كنت غادي انا ندير الفطور. صحة عطوني البولات انا نقليه. وخري. كي يجي مصطفى نهضر معاه. قوليها له. راهم ديروهم لي. كون جا راجل ما يخليكش تنوضي تنخبزي تحشيه تجي تزعبلي لي ببلوزتك. تعودوني نغسل الماعين ما نطيبش، بصح نص رمضان الجاي غادي نفوته في داري. غير هضره هضره تقول لك ندير داري وحدي، ديروا دياركم اسيدي ونشوفكم كي تزعل تبرادي الحوجيه. انا كيما الشواطين راهم غايبين وبني ادم راهم هاجين. اقسم لك بالله غادي نرقد ونوض وما نلقاه دارت حتى حي. اقسم لك بالله ما راهي قاعدة عندي هذا رمضان. انا قلت لك كنعين هذا حوتي، انا جبت كنا باش توقف معايا في رمضان، تا وليت انا مبكر وانا دوك نشوفه حوتي البرد. نوض نشوف اش هي دايرة. هاو يا درا. واما. اش راكي ديري؟ غادي نقي البطاطا ونقليها والحريره راني راميتها. من الصباح خليتك راكي بالبطاطا. تبرادي النساء كملوا حريراتهم كملوا معقوداتهم كملوا بلاواتهم، يقعد في هادي. هاو ديري الفوله، هاو شيخك يقول الفول. قلت لي تقعدي تنكرتي عليا، ما جبتك انا باش تقعدي هاكا ديري لي. والله الا جبتك انا واحدة اخرى انا صغيرة وندك ال pistache شابه هادي ضروري. حبدي هذا الكناين هادو ما تلعبوش. ما كي قاعدة لا بس نوريك الملايه اللي جابها لي مصطفى. تعرفي صاحبه يبيع واحد العبايات اسمه قصر العباية جاي في العقيد، جاب لي عليه هادي قال لي وخرتها لك للعيد. عجباتك؟ ما تطيب ما تغسل ما تبكر وعندها الزهر. حبوك شاني دايرت لك؟ ماني دايرت لك والو، نقدي لك نفرش لك نغسل لك صوالحك. حوجوكي عندكم الزهر، بناتي مساكين حتى شبنوا باش تزوجوا وكي داير زواج، وانتي يا زواجك الجديدة راني تشوف الحياة مسقمت لك. حوجي انا كي ما يشريليش راجلي شكون يشري لي؟ ما يخمم لي على فطور، ما يخمم لي على ماكله، ما يخمم لي على مصروف لا والو، وانتي غادي تسيرك في الملايات والعبايات وفرحه روحك. كي يجي قوليها له، قولي له كيما راكي تهضري معايا هكا. شاني دايرت لك تبرادي، شاني دايرت لك، وانا المصروف راني خرجتها من جيبي وانتي يروح ويشري لك. كي يجي نقولها له هادي راكي جرته من ودنيه، كي يجي نقولها له ويشري لها وانا ما يشريليش. هاو دير هاد الكرش اللي جابته هي دات، هاو الكرش اللي ربته هي دات، ها وانا نتعب ويشريها ليها. حوجي حوجي حوجي. امك كي راكي؟ ça va شوية؟ مالها ما مالها. واه. اي واه. زعفوني كاع الناس غير ما اللي عليا ما زعفوني. تجي تسلمني على راسي، روح عليا. شاوي. ام غمضي عينيك. راني غمت. او ترك جايب لي. يا هذا نحلر تقولي ولدي ما يبغينيش، ولدي لا المرته، هما ما تسبقيش الاحداث. حاوجي في ولدي نديرك على راسي وعين ما وعيني. تعيش روحك حاوجي. والله الا كان خاصني ولاي نقول لك يا ولدي روح راك رابح. هذيك المراة تروح وتولي انت هي المراة الصح. هذيك كاش ما قالت لك، والله ما قلت لها حي، قلت لها بصحتك. كي راني عايشه معاك، كي راني عايشه. قلت لها بصحتك ودبسيها بصح. لي غير الصبر. ربي يحفظك ويسترك يا ولدي.